زميلاتي، زملائي، صديقاتي، أصدقائي، معكم سامر. هذا الفيديو الثالث والأخير بسلسلة علمية بتشرح عن لقاح كورونا من وجهة نظر تطورية. في الحلقتين الماضيات تعرفنا لكيفية عمل المناعة المكتسبة وتشكل الذاكرة المناعية ضد الفيروسات، ومن ثم عن آلية عمل اللقاحات وخصوصا لقاح كورونا الجديد المبني على الحمض النووي RNA. قد يقول سين من الناس: أنا بعرف شو يعني لقاح ومؤمن بأهمية اللقاح، وخلي اللي بده يتلقح يتلقح، بس أنا شخصيا ما بدي. ليش؟ إذا أنت قررت ما تتلقح بتكون ما بس عم تعرض نفسك لخطر الإصابة سواء بكورونا أو أي مرض وبائي ثاني، ولكن بتكون عم تعرض غيرك والمجتمع والإنسانية كمان للخطر. لنفهم هالشي لازم نفهم بعض مبادئ التطور. كلنا سمعنا عن سلالات الكوفيد الجديدة التي ظهرت أولا ببريطانيا ومن ثم البرازيل وجنوب أفريقيا والهند، وأشهرها حاليا ما يسمى دلتا فاريانت، يعني السلالة دلتا. كيف تظهر السلالات الفيروسية الجديدة؟ مصطلح ظهور سلالة فيروسية جديدة يعني حرفيا تطور السلالات الحالية والقديمة، وغالبا هالتطور بينتج سلالات أشد شراسة وأشد مقاومة للمناعة من السلالات القديمة. كيف بيحصل هالتطور؟ الخطوة الأولى هي حصول التغير الوراثي على فرد أو عدد قليل من الأفراد. جميع الكائنات الحية معرض للتغيرات الوراثية، وخاصة الفيروسات اللي المادة الوراثية فيها هي RNA وليس DNA. للي حابب يعرف أكثر عن هذه الفيروسات اسمها ريتروفيروس. حدا عنده مثال عن هذه الفيروسات اللي مادتها الوراثية RNA؟ برافو زميلي، مثل فيروس كورونا. بعبارة أخرى، المادة الوراثية الفيروسية اللي بتشفر للصفات الفيروسية سواء شكل الفيروس أو طرق الفتك والعدوى والتكاثر عرضة دائما للتغير. هذه التغيرات الوراثية تحصل بعدة أشكال. واحد من هذه الأشكال وهو أشهر نوع من أنواع التغيرات اسمه الطفرات، لذلك سمينا اسم القناة طفرة. الطفرة تعني استبدال حرف من الشفرة الوراثية بحرف تاني. بوعدكم نخوض بتفاصيل أكبر بحلقات قادمة، معلش تحملوني. ثاني أنواع التغيرات بتشمل خربطة المواقع الوراثية، وهناك أيضا تغيرات وراثية تشمل مضاعفة أو حذف مواقع وراثية معينة أو إدخال مواقع وراثية أو جينات جديدة. كافي لهون، رح نستعرض كل هذه الأنواع بتفاصيل أكبر بفيديوهات قادمة. ما يهمنا الآن أن أغلب هذه التغيرات الوراثية تزول، إما يتم تصحيحها يعني بعد ما يصير التغير بيتصلح، أو أحيانا ما بتتصلح ولكن يكون لها آثار سلبية جدا تقضي على الكائن الفيروسي بحالتنا. فلما بيموت الكائن الذي يحمل التغير يزول معه هذا التغير من المجتمع، يعني ما بيقوم بتوريثه للأجيال القادمة. ولكن بعض التغيرات يكون له آثار إيجابية، فبالعكس بتفيد الكائن اللي صارت فيه. أحيانا بتكون هالتغيرات كتير مفيدة وبتعطي أفضلية لهذا الكائن عن غيره، وبالتالي يحصل الانتخاب الطبيعي. يعني أن قدرة الفيروسات التي تحمل هذا التغير أو الطفرة على البقاء والتكاثر أكبر من قدرة الفيروسات التي لا تحملها على البقاء والتكاثر. ولكن أصدقائي، الخبر الجيد هو أن الفيروسات تعريفا هي كائنات حية فقط داخل جسم المريض، والفيروس يتكاثر فقط ضمن جسم الكائن المصاب. يعني بدون كائن مريض بنسميه مضيف للفيروس، هذه التغيرات لن تحصل على الحمض النووي للفيروس، ولن يتم إنتاج فيروسات جديدة تحمل هذه الطفرة أو التغير، ولن يتم عليها الانتخاب الطبيعي. هون بيجي دور الشخص الكائن البشري المضاد للقاح المعروف بالأنتي فاكسر. هالإنسان الذي يخاف من علاج نهايات الإبر المدببة بجسده، جسمه هو الطبيعة التي سوف تنتخب الفيروسات الأصلح، وتراكم عدة طفرات مع الزمن سوف يسبب تغير كافي بالشفرة أو الحمض النووي الفيروسي لحتى يتم تطور سلالة جديدة. باختصار، الكائن الغير ملقح هو بيئة خصبة للفيروسات لكي تتكاثر وتطفر وتحصل عليها التغيرات الوراثية، وبالتالي تتحول لسلالات جديدة. هالسلالات الجديدة قد يكون لها القدرة على العودة للانتشار حتى ضمن الناس التي حصلت على اللقاح، لأنه من الممكن جدا أن تكون المناعة
ضد هذه السلالة القديمة لا تشمل السلالات الجديدة، وبالتالي بتحصل موجات جديدة من الإصابة والوباء، تماما مثل الأمثلة اللي ذكرناها عن السلالات التي ظهرت ببريطانيا والبرازيل وجنوب أفريقيا والهند. لما بنتلقح نحن مو فقط بنحمي أنفسنا من الإصابة بالمرض، ولكن بنمنع السلالة القديمة من أنه تتكاثر وتتطور بداخلنا وتتحول لسلالة جديدة نعدي بها الآخرين. وبذكركم هذه مو سيناريوهات افتراضية، هي حقائق حصلت وسوف تحصل إذا ما تم تلقيح أكبر عدد من الناس. وبرجع بكرر الأهمية، فيروسات ال RNA مثل الكورونا هي الكائنات الأسرع تطورا على الإطلاق بين جميع الكائنات الحية. أخيرا بتمنى يتم توزيع اللقاح بشكل مجاني على كافة الدول العربية والدول النامية، وبتوقع هالشي عم يحصل وسوف يحصل، ليس لأن الدول الغنية قلبها حنون، ولكن بهالطريقة بتكون عم تحمي نفسها وشعوبها من ظهور سلالات جديدة بدول العالم وانتشارها بمجتمعات الدول الغنية. ورجائي لما هالشي بيحصل، انت كفرد ذكي واعي مثقف فهيم صنديد لازم تحمي نفسك والبشرية بانك تتلقح. وهيك بكون خلص الجزء الثالث من السلسلة. بتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. شاركوني بآرائكم وتعليقاتكم، ولا تنسوا تدعموني بلايك، سبسكرايب، جرس، شير. نلتقى بحلقات أو سلاسل قادمة، ليس سلالات، إن شاء الله ما في سلالات قادمة. نلتقى بحلقات أو سلاسل قادمة بإذن الله. أراكم بخير.